السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أصحابي وأحبابي اللي تبعوا فيا على القناة وعلى الفيسبوك وعلى منصات التواصل الاجتماعي الكل. موضوع اليوم حبيت نحكي فيه على نبتة التفاف ولا الهندباء، كل واحد كيش يسميها. يعني في تونس عنا نسمو فيها التفاف، الناس كل اللي يعرفوها في بالي مربين متاع المقنين خاصة يعرفوها. وهذه هي اللي ما يعرفهاش، برشا مربين جدد ديما يتسائلوا على النبتة هذه، يبدو يسألوا هذه نبتة تفاف ولا. النبتة هذه هي عشق المقنين، الناس الكل يعرفوا اللي المقنين يحبها، وهذه بسر من أسرار نجاح الإنتاج المقنين. اللي يحب ال saison نتاعو تنجح ماذا بيه يبدا من شهر نوفمبر ديسمبر حتى للي تبدا ال saison، ولا حتى لين تكمل ال saison هو يعطي في التفاف. النبتة هذه يعشقها برشا المقنين كما يعشق نبتة الشوك. déjà الفوائد نتاعها على الكبدة يعني لا تحصى ولا تعد. واللي يلقى جهد باش يعطيها كل يوم ماذا به يعطيها كل يوم، على الأقل مرة كل 10 أيام ولا 15 يوم تجيب لعصافرك النبتة هذه. كان تراو شوف العصافر ملي شافوها يحبوا يخرجوا ولا يحبوا يمشوا ياكلوا منها. ان شاء الله نكون المعلومة ذي تنفعكم في انتاج المقنين، وان شاء الله موسم موفق للناس الكل. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وما تنسوش partage و j'aime للفيديو.